السلام عليكم، سميتي سهام وجيت نعاود لكم قصتي باش تضحكوا شي شوية. قصتي اللي بدات في واحد الحي شعبي ملي تسلطت على واحد ولد جيراننا مسكين. تسلطت عليه، جاتني عليه المراهقة ديال ال collège. هذا الولد سميتو سعيد ولد لافطومه. نوصف لكم بعد راسي شوية. انا كان في العمر ديالي ديك الساعة 16 عام، وكنت باقا تنقرا في ال collège التاسعة. ماشي زعما عششت فيها ولا كنضوبل ولا شي حاجة، لا، غير والديا ما دخلونيش بكري للمدرسة وصافي. المهم كنت واحد البنت شكلا رقيقه ولوني كان قمحي حنطي ولا قمحي، المهم داك راكم فهمتوا داك اللون كيفاش داير، ما بيضة ما سمراء، وعندي شوية ديال الكلف في وجهي، ما عرفتش منين جاني، واش من الشمس ولا من اياش. شعري كان حرش وقليل، ما كيبغي كاع يتسرح، نعيا ندير ليه الباتشه وما خليتهاش، ما درت والو، ما عمرو تقاد، ما طويلة ما قصيرة، جيت في النص. المهم باختصار انا من النوع اللي كاع ما تيلفت الانتباه كاع. الحاجة الوحيدة اللي كنت متميزة بها هي شخصيتي، كنت ضحوكيه وديما النشاط. ايوا اجي ودابا نوصف لكم سعيد ولد لافطومه. هو كان في اخر العشرينات، تكون عنده ديك 27 ولا 28 عام. كان طويل وكان عنده العضلات، حيت كان ديما كيمشي la salle، كل نهار كيتريني في la salle. وجهه كان بيض وشعرو شهب ولا زعر ولا كل واحد شنو كيقول ليها. وجهه فيه واحد الجدية ما تقدري كاع تزعميه ليه. ايوا فاش جاتنا المراهقة انا وبنت خالي، حيت كنا كنسكنوا في نفس الدار، هي شدتنا المراهقة بجوج، عوض ما وحده دير العقل الاخرى، لا ولينا شادين ستون وداك الجهل كامل اللي كان فينا غير باش نضحكوا. ايوا انا كنتخيل سعيد ولا فطومه هو فارس احلام، عريس الغفلة كي تيقولوا المصريين، وهي تسلطت على واحد خو صاحبتها. صافي نهار قررت نبدا التنفيذ، بديت بالشرجم. واحد الفدريش مسكين، داك الشرجم ديال اللوح بغى يطيح من كثر السدان والحلان. وقت ما بان ليا سعيد دايز نحل الشرجم باش يهز عينيه ونعاود نسد الشرجم باش نعاود نحلو الى رجع. فين ما كانت شي صخرة انا كنديرها، كندوز قدام دارهم كل نهار، كنخرج نلوح الزبل مع 9:30 في الوقيته فاش تيمشي هو يجيب الخبز باش يفطر، كندوزو نلوح نظره خلاتها نانسي عجرم، نظره هيك ونظره هيك، ولا حلوة بدي فلوت بينك. ولا كانت معايا بنت خالتي كنضحك بالجهد باش يسمعني ونثير الانتباه ديالو. انا كنحس بيه قرب يقول لي اختي، داك اللي كيقول اختي بعدي مني وها العار. بعض المرات تنبقى حاديه اختي الصغيرة تتلعب حدا الباب وتنقول لها تمشي تلعب حدا باب دارهم باش نمشي نجيبها. المهم هذاك الولد ما عرفتش الا كان زعما راد ليا البال، صافي راه غيطج. واحد النهار كان جو زوين ومشمش، عرفتينا حنا المغربيات فاش تيكون جو زوين شنو كنديرو، تنبغيو غير تنضغطو غير التخمال. المهم مشيت تنسيق وتنسوس الصالون، شعله نجوى كرم. الصالون كان صافي خويتو من السدادر وداكشي كان كيكون فيه الصدى. دارهم بين دارنا ودارهم هي شي 3 د الديور، المهم كتبان لينا الدار en face يسمعوني. واش على هذيك نجوى كرم زايدة ليها الصوت تاع الحد باش يسمعني سعيد ولد لافطومه. نجوى كرم كتقول انا ما فيي، انا ما فيي حبك اكثر من عيني، انا ما فيي. امي خلاتني ما قالت والو، مباركة هي غير حتى نجمع داك الصالون وكنسوسو. المهم بقيت على هذيك الحالة مده الشهور، قول غادي العام كاع تنحل الشراجم وتنسدهم، تندوز كل نهار حدا دارو. حتى لواحد النهار ملي طلعت للسطح وبانت ليا الخزانة، كيركبوا الخزانة ديال ديك ديال العراس فوق سطحهم، بانت لينا انا وبنت خالي كنا في السطح. قلت ليها شكون بغى يتزوج، ياك ما وافا، واش وافا جوهر الخطب ولا شنو؟ سكتات هي واحد شوية بحال الا كتقول مع راسها هادي مسكينه ما في راسها ما يتعاود، وهي تقول لي ماشي وافا سعيد اللي غيتزوج، راه كانت هنايا لفطومه مع الصباح وعرضت علينا السبت الجاي ان شاء الله. صافي بقيت انا مجمده بلاصتي، تجمدت في ديك اللحظة، حسيت الكون وقف. ميمتي على صدمة، ماشي صدمة، تسونامي داز ليا في عقلي، وقع ليا بحال البطلة ديال البرتقاله الموره السعديه مسكينه. خصني غير ديك الاغنية ديال ورده على ورده دمعه على دمعه، ضربتها بواحد السكتة تجمدت. بنت خالي نزلت وبقيت في داك السطح كنسترجع الذكريات اللي فيهم غير انا وهذاك سعيد، غير في الخيال، ما عمرو ما خرج معايا ولا شي حاجة، كاينين غير في عقلي انا. اما هو ما بينه وبين ذكرياتي غير الخير والاحسان. كنتفكرو كنتفكر كنقول مع راسي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. جاتني هستيريا ديال الضحك، بقيت كنضحك وكنقول يا ربي ما يكونش كاع عايق بيا شنو كنت كندير، محال يكون عارفه شنو كنت كنخربق. صافي عقت براسي بان داكشي راه ما حب ما حتى حاجة، غير مراهقة والتفليه كانت كدور ليا غير في عقلي انا بوحدي. نزلت من داك السطح، ونهار العرس مشيت طبعا، مشيت مقاده لابسه قفطاني وكل شيء، ونط كنشطح، شطحت وجدبت، والجوق حتى هو ما لقى كاع ما يغني غير هذيك الاغنية ديال واها باغا نشطح على كيتو، واها خليو الزينات يهيتو. والاخر معاه اللي كيغني الشرقي كيغني كان عندي غزال كفو محني سهانيه خالو شرد مني، بحال علمهم الله كينتقموا مني. ايوا داز العرس ودازت الايام ودازت الشهور، انا ما بقيت لا كنتخر لا كنحل الشراجم لا كنسدهم، صافي شديت الارض. وقت ما تلاقيتو في الدرب كنقول يا ربي ما يكونش عايق شنو كنت كندير، اش ديك الشوهه. هنا صارت قصتي، كنتمنى تكون عجباتكم وضحكاتكم شوية. الا عجباتكم خليوا لي like وتعليق واشتراك، واللي بغى نعاود قصتو يتواصل معايا في انستغرام، غادي نخلوه في صندوق الوصف. شكرا لكم على الاستماع.